هاي جايز، معكم لينا. هاي جايز، معكم مريم. فيديو اليوم انا عم بجي اقضي اخر اسبوع لمريم هون بكوريا، وجاي ودعها وقررت جبت معي شويه تاي فود. كنت واعده مريم انه ندوق الاكل مش تاي، سوري، فيتنامي. ندوق النودلز الفيتناميه، وبنفس الوقت حنقضي اليوم سهره سوا بس بنات. رح اسال مريم اسئله كتير حرجه يمكن. I don't mind. اوكي، شو عملت، كيف كانت هون حياتها بكوريا هالفترة اللي قضتها كطالبة عربية. فاليوم حنتعرف على اشياء صارت معها، حوادث، انسيدنتس، ورأيك عن كوريا وعن الاكل الكوري وعن كل شيء بكوريا. أوكي. وعن الشباب الكوريين. اوكي. خلينا نبلش اكل وبعدين بنبلش حديث. اول شيء لاحظت هو رموشك. هلا حقلهم. قولي شو عملتي بحالك جايز. طلبت لاش ليفت، ما بعرف اذا بتعرفوه. اوكي، في شيء اسمه لاش ليفت، عندي اياه هون. يا انا مره صورته فيديو عملته هون. طلبته، انا رموشي طوال بس انه ستريت، فمشان هيك ما ببينوا كثير انهم طوال. اوكي، قلت يلا بركي بطولهم اكثر، بحطه وبطلع لفوق، سو انه it would be nice. حطيته، او ماي جاد، شوف كيف صار على عيوني. Don't do it at home kids. Wait. ما بعرف اذا مبين. How do I show them? مبين؟ وطي شوي تحت. اوكي، جود جوب مريم، خربت رموشها. They're so ugly. هلا بدي احكي انا ومريم، بدي اسالها بس هيك جيرلز توك عن كيف كانت حياتها بكوريا، وشو اشياء عملتها بكوريا، وشو التجارب اللي كانت معها، يعني اشياء انها تجارب سيئه تعرضت للعنصريه او اي شيء. مريم، خبريني اول شيء، اول ما وصلتي على كوريا، شو كانت اول شيء الامبريشن اللي لك عن كوريا؟ انه انت كنت تعرفي يمكن عن الكابوب كدراما وهالخبير، بس جيتي على كوريا حسيتيها عن جد غير مختلفه؟ اوكي، انا هذا الشيء اللي كل ما حدا يسالني بعد هلا 6 شهور، هلا انا صار لي 6 شهور قاعده بكوريا، دائما بحكي لهم اياه. اول ما اجيت على كوريا، هلا انا اي هاد تو دو، لازم كان اسوي ال 14 يوم حجر. فعملت 14 يوم حجر. بتعرفوا كنت كثير جاي متحمسه وكل شيء، بس عملت ال 14 يوم حجر اكتئبت، مشان بتعرفوا بس هيك تكونوا محمسين على الشيء، فماتت المتعه عندي. بس انيويز، طلعت من الحجر. طبعا طلعت من هون وبلشت عملت كل شيء بالحياه، يعني هيك طلعات، فوتات، جربت كل شيء، كان كل شيء يعني انه انبسطت فيه. هيك كان تقريبا اول شهر. بعدين ابتداء من اول شهر، من ثاني شهر، سوري، من ثاني شهر لخامس شهر بلشت اكتئب. يا انه هيك، انه يجيني انه هيك اكتئاب، هيك صدمني فجأة، انه هيك انه خلص، انه صير دائما قارن انه العيشه هون والعيشه بدبي. إنه بس هلا ما كنت تعرفيني اوريدي. يا تتذكر كنت اقول لك بدك تقولي لي مثلا مشتاقه بدي ارجع على دبي، ما بعرف اضل هون. انه هيك، انه كنت خلص انه ما بدي اضل بكوريا انيمور. ما حبيتها ابدا. كل شيء كان صعب، مشان بتعرفوا انتم ببلدكم، بس تقعدوا ببلدكم تكونوا كل شيء متوفر لكم. هون حسيت انه خاصه كطالبه انه ما عم بيساعدوا الطلاب حتى، بس انه انت طالبه، يلا انه يعني سوي كل شيء لحالك. وانا على حالك. وانا ما كنت متعوده على هذا الشيء ابدا، يعني انا بحياتي ما عملت بيبر دوكيومنت الا بس اجيت على كوريا. فهيك كنت كثير مسكينه يا والله مسكينه، منك عايشه بلبنان. وكنت كثير مشتاقه لاهلي. هذا كمان بارت كثير كان صعب علي، مشتاقه لاهلي، مشتاقه لرفقاتي، مشتاقه للاكل العربي، كل شيء. فجاه ما بعرف شو صار، سادس شهر كل شيء تغير. هلا هذا الشهر انه حسيت انه خلص ما بدي ارجع على دبي، انه بدي ضلني هون. قعدت على كوريا هي كبلد، وكثير هلا حبيتها عن جد من كل قلبي. حسيت انه لا، انا بدي اكمل باقي حياتي بكوريا، انه لا، انا بدي اضلني هون، بدي اعيش هون، بدي هيك حتى حكيت لامي هذا الحكي، وحكيت لي انه كثير غريب يعني كيف تغيرتي بس 6 شهور. فانتوا يعني التشارت، بحس اول ما تيجي على كوريا حتطلع، بعدين حتنزل، بعدين حترجع تطلع. هاي التشارت هي عن جد هاي الشغله اللي الكل بيمرق فيها. انا مرقت كمان فيها اول ما جيت لهون. اول 6 اشهر كانوا سافال، انا كنت عم بعمل ماسترز لإلي. بعدين بس خلصت اول 6 اشهر، الحياة كانت اوكي، ما كانت سوبر عالية، كانت عادية، ما كان في السعادة الخارقة. بس بعدين فجأة نزلت النزلة مش طبيعية، كنت كل يوم ديبرشن وبكى، كل الوقت كنت مقضيتها بكى للماكسيموم. يعني كانت ابشع ايام، وكل وقت خلص بدي اقتل، كنت عم ظبط حتى اروح على اوروبا. هو كل يوم مشتاقه لاهلي واحكي اهلي. بالاخر بيجي هون جو بيقول لي انه خلص لينا بكفي بزياده بكى، يعني الك اشهر عم تبكي
انه خلص كان وقتها لي عن جد 3 اشهر كل يوم اكتئاب. قال لي خلص حجزي تيكت، احسن شيء بتعملي حجزي تيكت تروحي تزوري اهلك وشوفي حالك شو حتعملي، قرري حتضلك حترجع على لبنان، حتروحي على اوروبا، ولا حترجعي على كوريا، بس المهم انت مشتاقه لاهلك روحي زوريهم. وكان هذا عن جد احسن شيء عملته. رحت وقتها على لبنان، وهي كانت ايمتى بال 2019. اول ما وصلت انا على لبنان بلش شيء اسمه كورونا فيروس، كان بعده مش مبلش يعني. انا فلت من كوريا كل شيء تمام، بعده انجا عم يطلع. وصلت على لبنان وبلش وعلقت 5 اشهر بلبنان. 5 اشهر سكر المطار، يعني ما في اي طريقه وصول. راح علي فصل كامل بالجامعه. علقت 5 اشهر وفتح وقتها المطار. بتذكر لبنان، بتذكر بوضوح جدا، فتح بجولاي يعني بشهر 7 جولاي 6 2020. انا حجزت تيكت ب7 جولاي. واو. دايركت؟ لا ما في دايركت بلبنان. رحت من هون على اسطنبول اسكال. رحت اسطنبول اسكال، حزاري قد 15 ساعه. حزاري شو عملت؟ مع انه دائما بليز لا تحكي لي شوبينج. رحت على زارا. هالإنسانة ادمان عندها زارا والشوبينج شيء مو طبيعي عن جد. يعني انا فكرت حالي انا مدمنة شوبينج، طلعت هي هاي اعلى مني بدرجات. ننتقل للسؤال الثاني. كاكسبيرينس هون بكوريا، شو في اكثر شيء حسيتي فيه صعوبة بس وصلتي لهون؟ يعني مثلا يمكن معاملات، كل شيء فيها صعب، كل شيء صعب، كل شيء معقد، كل شيء بالكوري. صفر انجليزي. يعني انا نصيحتي لكم اذا انتم حابين تيجوا على كوريا، قبل ما تعملوا اي شيء دوروا على اي حدا كوري تتعرفوا عليه مشان يساعدكم، مشان يجي معاكم وقت هالمعاملات. معاملات الهوية، معاملات انه الهوية هي الإقامة، يعني الإقامة. معاملات طبعا انت اذا كان اذا بدك تقدمي على اقامه لازم من قبل يكون عندك بيت، ولازم يكون عندك خط تليفون. هذا قصه بتكون ورقه من الجامعه، وغير الجامعه هي نفسها اللي ما بتساعد اساسا. حتى لو انتم انا مثلا انا بكوريا يونيفرستي صفر مساعده، صفر. يعني حتى لو انتم بتوب يونيفرستيز they just don't help you. يعني حتى قلت لنا عن موضوع الاي ار سي اللي هي الاقامه، قلت لهم طب انتم ساعدوني سووا لي اياها. قال نحن قبل كوفيد كنا نساعد طلابنا، بس هلا مشان كوفيد بطلنا طب انه شو خصني انا؟ طب اذا انا جيت على وقت الكوفيد ما بتساعد. هي مريم وكل رفقاتي هلا لوقت الكورونا عم بيقولوا لي انه هلا عم تصير حتى الامور معقده 10 اضعاف. الكورونا صعبت كل شيء على الاجانب، ولانه كمان الكوريين ما بيحكوا انجليزي، واللي بيحكي انجليزي لغته الانجليزيه كثير ضعيفه. وحتى بس بدك تعملي شيء بحياتك انه بتطلبوا هاي الاقامه لازم تكون عندكم موجوده، وانت يعني انه طب انا كيف اسوي الاقامه؟ كيف اسوي كيف احجز للبيت قبل ما يكون عندي اقامه، وكيف اسوي الاقامه قبل ما يكون عندي بيت؟ انه كل شيء هيك، كل شيء متعلق بكل شيء بالضبط، كل شيء متعلق بكل شيء. وانه طيب هي هاي الاقامه اساس شيء، وانت لا تعملي الاقامه لازم يكون عندك بيت، ولازم يكون عندك خط موبايل، ولازم يكون عندك مدري شو. طب انه طيب انا اذا البيت والخط الموبايل كمان بدهم الاقامه هاي، فانا شو اسوي؟ انه شو اسوي انا بحالي؟ شو اسوي؟ وما فيكم حتى والفاكسين، من ناحيه الفاكسين اذا تفاكسنتوا برا فيكم تعادلوه بكوريا، بس ما فيكم تعادلوه الا ليكون عندكم، نرجع لموضوعنا اللي هي الاقامه. انا فيك تخبريني اذا شي مره صار معك موقف عنصري هون بكوريا؟ واجهتي شي مره عنصريه؟ صراحه لا، ما ولا بحياتي واجهت عنصريه هون الا من الدوله نفسها. انه كناس ما واجهت اي عنصريه من اي حدا يعني دايركت صراحه. انا كمان من ورا تجربتي هون بكوريا لتتعرفي على شاب كوري ما حيكون صراحه ايزي، ما حيكون سهل. يعني حتى ناس كوريين ان جنرال ما سهل الموضوع تتعرفي عليهم، مشان as I said we said before انه كثير لسه مو متعودين على الاجانب. فصراحه الطريقه المثاليه انه تتعرفي مثلا على ناس كوريين، يعني تعرفت على رفيقتي ورفيقي شاب كوري كمان من خلال برنامج اتعلم عليه اللغه الكوريه وهن يتعلموا عليه اللغه الانجليزيه. فتعرفت عليهم وصرنا فريندز. انت صرتوا تعلميهم انجليزي عنكم كوري؟ بالضبط. بس اذا بدكم تتعرفوا على شباب كوريين صراحه ما لكم غير انه الطريقه الصح اللي هو تتعرفوا على ناس كوريين، وهدول الكوريين يعرفوكم على كوريين، والكوريين يعرفوكم على كوريين، و that's how you build a relationship صراحه. بس غير هيك لا تنزلوا ابلكيشنز مشكوك فيها.
يا ابدا لا ابدا ابدا. صراحه بالنسبه للكوريين كتير غريب انه وحده تيجي عندهم تحكي معاهم هيك فجاه. بس هون كيف حكينا عن تجربتك الصداقات، كيف قدرتي تعملي صداقات مع كوريين ولا بس مع اجانب؟ لا بغض except these two people that هلا صراحه معظم رفقاتي كلهم اجانب صراحه. اي جنسيات؟ مختلف الجنسيات، شو ما تفكروا، نرويجي، على سويدن، على عرب، على امريكانز، جابانيز. عندك انتوا اذا مثلا دخلتوا الجامعه دايركتلي فيكم وقتها كمان تكونوا صداقات مع كوريين اكثر بالجامعه اذا مو لغه ما بحس يعني كثير صعب تعملوا هون صداقات مع كوريين. بالضبط، ما كثير بتقبل، ما بيتقبلوا اجانب هيك. يمكن بحسوا اوقات، انا بعرف يمكن بحسوا انه العلاقه بدها كثير مجهود. بالزبط. لانه في حاجز اللغه هو هذا اكبر حاجز صراحه، الحاجز اللغه. طيب مريم احكي لنا هلا، شي مره صار معك شي تجربه مثلا تحرش او انزعاج او حدا تقرب لك او حدا حسيتي هيك شيء؟ اجشيز يعني زلمه كبير بالعمر. وين شو صار معك؟ خبرينا كل تفاصيل القصه. مره كنت اول ما اجيت على كوريا وكنت بالسوبر ماركت انه عم بجيب كم شغله مش عم بدي اروح فيها على الفندق تبعي. ف بتعرفي كيف بالسوبر ماركت في الايل اللي هو على يسارك كوريدور، على يسارك في اشياء وعلى يمينك في اشياء. فاجا زلمه كبير بده يمرق من جنبي فانا بعثت له، يعني قربت على الكوريدور اللي قدامي فبعثت له، فمرق من جنبي فحسيته لمسني. فانا قلت انه يا شكله بالغلط يعني لمسني. anyways ما ركزت كثير بس زورته. اوكي زقرتيه. بتعرفي هون بالكونفينينس ستور بكوريا كيف في اماكن تاكلي فيها، هذا احلى شيء بكوريا. فرحت انا هونيك كان بدي محل المي، فكان بدي اجيب مي وكنت حامله اغراض، ففجاه ما بلاقيه الا اجى لعندي وصار يمسكني من ايدي. مسك لك ايدي؟ يا ليترلي صار يمسكني من ايدي ويحكي لي انه اعطيني هدول الاشياء اللي انت ماسكتيهم اشتري لك اياهم. طبعا بحكي لي بالكوري وانا ما فاهمه شيء، فانا انه بعد عني. فراح، فقلت يلا راح الحمد لله. رجع رد، اجا ما مصدقه، رجع رد راح. فقلت انه يلا راح الحمد لله. رجع فجاه ما لقيته الا ركض لعندي وصار انه يمسكني انه اعطيني. فانا هون كيف يمسك لك اغراضي؟ ايه يمسك لي اغراضي ويمسك لي ايدي هيك وطبعا كان في كوريين بالمحل وما حدا عم يحكي شيء، وانا انه هيك واقفه ومصدومه انه انا شو عم بصير انا بحياتي ما تعرضت لهيك شيء ايفر ان ماي لايف. انا كنت مصدومه انه شو عم بصير معي. بعدين فكرت انه انا ليه لهلا ما عم بصرخ، انه ليه لهلا ما عم بصرخ عليه. فجاه صرخت لكم صوت انه leave me alone don't touch me، مين انت لحتى تلمسني؟ فهو هيك فجاه صار خاف وبعد وراح. وهون خلصت القصه وراح وخلص. وراح وخلص. بس انا يعني اجتني تراما لدرجه انه قلبي صار يدق بسرعه. طلعت من الكونفينينس ستور كل شوي اطلع وراي انه كنت كثير خايفه. يعني صراحه كان موقف كثير بخوف، خاصه انه لساتني جدي على كوريا. بس انه مو هاي القصه الوحيده، انه الا ما صار معي قصه ليوم القصص، بس انه هاي الوحيده اللي كانت طباع اول ما اجيت على كوريا. شو في قصه هيك ثانيه هيك بتتذكريها صايره معك؟ انه ياما اجى شيز هيك بكون واقفه لحالي بس بامان الله ما بلاقيهم الا اجوا عندي وصاروا يبلشوا يحكوا معي انه بتحكي كوري، بقول لهم انه لا تشكم. فبفكر انه بدهم شيء، فبطلع انه ناخذ الكاكاو. طب ما انت قد ابي شو تاخذ الكاكاو تبعي؟ انه بيجي واحد عندي بحكي، بكون مثلا ماشي بميونغ دونغ، اجى شيء كمان بيجي عندي انه بحكي لي انه انا جديده بهالمنطقه فيك تدليني على السبوي. انا كوري وجديد. ايه كوري وجديد. بفتح الماب بدله يعني كذا كايند. بعدين بيقول انه عندك كاكاو توك. طب انه هيك انه فيري سموث اوف يو. خلص مريم خلصت القصه، راحت انتهى الموضوع. انت ذكرتيني فيه. انا ذكرت. خبريني شو قصه ثانيه صايره معك هيك، قصه صغيره تكون محرجه صار بس مع حدا كوري. صاير معك هيك شيء؟ صار معي مع هونججو. شو صار معك؟ هي بتعرفوا لهونججو؟ مره كنت بالصالون ستار مليون، كنت عم بسوي شعراتي وهيك. فاجيت انا بدي انه بس خلصت شعراتي، قلت لهم انا بدي اجيب برودكت، بدي اشتري برودكت انه هيك يغذي لي شعري مشان شعري عم يتساقط هون بكوريا and everything. فصاروا يدلوني على البرودكتس and everything. فطبعا هون ما بيحكوا انجليزي، وانا ما بحكي كوري. قلت له مين حلي هونججو. بس هلا على فكره صار عندهم حدا بيحكي انجليزي. والله؟ صار في حدا بيحكي انجليزي. that's great. anyway دقيتي لهونججو وقتها؟ دقيت لهونججو، قلت يلا الوحيد الكوري اللي بيحكي انجليزي. حكى لي الو
قلت له أستاذية انه انا ليه عم حاول احكي كوري؟ انا ليه عم حاول احكي كوري؟ ليه؟ بدل ما احكي يوباسيو حكيت اوساسيو. يوباسيو means hello on the phone. اوساسيو means اوسو بلا ما تقول له هي يوسيو يعني قالوا هلو على التليفون، قالت له اوسوسيو يعني معناتها مرحبا واهلا وسهلا. اهلا وسهلا. انت بتشتغلي بالصالون؟ انت موظفة الصالون؟ انت الريسبشنست؟ اوسوسيو. كنت عم حاول I practice my Korean. يا الله guys it was so embarrassing. شو قال لكم جو؟ مرة حرام ما حكى شيء. ما بيعلق. ما علق. بس انا طلعت على صاحبة الصالون عم تطلع علي انه هي شو حكت له، وانا انه اوسوسيو. مريم ثانك يو سو ماتش انك شاركتي كل قصصك معنا اليوم. اكيد. بتمنى تكونوا جايز استمتعتوا بقصص، تعلمتوا اشياء زياده عن كوريا، خصوصا بس بدكم تجوا لهون. وتجربه مريم يعني تجارب صار معها من اول ما اجت، وخبريات مش طبيعيين. واول فتره دائما صعبه بكوريا العيشه هون، والمعاملات والتأقلم واللغة، بس بعدين حتى إذا كنتوا مش شاطرين كتير باللغة ستيل بتلاقوا طريقة لحتى تصيروا تحبوا الحياة هون، لأن الحياة عن جد حلوة هون. اوكي ثانك يو كتير جايز حضرتوا الفيديو. بليز ما تنسوا تدعموا قناتي بلايك، سبسكرايب، فولو على السوشيال ميديا. اعمل هالحركة هاي سبسكرايب داون بلو. يا سبسكرايب، وافتحوا الديسكربشن بوكس. هون ايه هون ايه هيو تحت هون.